السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير في اتم صحة واحسن حال، اللهم امين. النهارده فيديو جديد وروتين جديد. لو لسه اول مرة بتشوفيني فانا خلود ودي قناتي. اتمنى تشرفيني بالاشتراك وتفعلي زر الجرس عشان يصلك مني كل جديد. ويلا بينا نبدأ الفيديو. النهارده بقى الفيديو دوت متصور النهارده. اول حاجة كده عملتها اول ما صحيت طبعا بفتح الشبابيك كلها وبشغل البخور، وبرضو شغلت الغسالة. قلت كده عبال ما الصلاة يخلص يعني تكون الغسالة خلصت وانشر الغسيل. هنا بقى كده كان خلاص الصلاة خلاص، كنت قاعدة بسمع الخطبة. قمت بقى عملت كوباية نسكافيه. بصراحة النهاردة كده ما فطرتش، ما كانش ليا نفس يعني للفطار، فقلت هعمل كده كوباية نسكافيه. هنا بقى النسكافيه انا بحب اعمله ازاي. ساعات بشربه من غير ما اضرب فيه حاجة خالص، يعني يدوبك كده بحط شوية مية واروح حاطة اللبن. والنهارده بقى حبيت اعمله كده كريمي. حطيت طبعا هنا بكون نسكافيه، يعني قولي مثلا معلقتين نسكافيه، عايزه انتي تحطي معلقه زي ما انتي عايزه. بس انا كنت صاحيه مصدعه جامد فقلت لا، انا لازم احط بكوين يعني. هنا بقى السر ان هو بيطلع كريمي في ايه، ان انا بحط حبه ميه صغيرين جدا، يعني بالظبط معلقه صغيره علشان يطلع معاكي كريمي. وانا لما بزود الميه بحس ان هو بيفك كده، ولا بيخلي طعم النسكافيه بصراحه بشع. فلما جربت ان انا احط له حبه ميه صغيرين جدا، يعني معلقه صغيره، طلع كريمي كده وحلو لحد ما خلصت يعني الكوبايه. بصوا هنا المضرب ده بصراحه جميل قوي، كنت جايباه من على نون، حلو جدا بجد. هفضل بقى اضرب فيه كده لحد ما السكر يدوب خالص والنسكافيه، ويستحسن يعني اللي هو بقى الميه ده يكون ميه سخنه علشان يدوب اسرع، يعني ما يغلبكمش زي كده. فضلت اضرب فيه شويه، فالميه السخنه هتخليه يدوب على طول هو والسكر. طبعا السكر زي ما انتوا عايزين، كل واحد طبعا على حسب ما بيشرب، الحاجه مسكره الحاجه لا، يعني كل واحد طبعا وذوقه. طبعا انا منصحش خالص ان محدش يفطر الصبح، الفطار ده بيدي كده طاقه. بس انا ما كانش ليا نفس بصراحه خالص. قلت لا مش قادره، يعني مش عايزه افطر، حاسه نفسي ان انا شبعانه. ودي مش على طول بتحصل. بحب افطر الصبح علشان خاطر اعرف اكمل باقي اليوم. وطبعا بقى ايه، اول ما بتقوموا من الصبح بتفتحوا الشبابيك. عايزه اقول لكم على معلومه، بلاش تفرشوا السرير على طول او تروقوا السرير على طول اول ما تصحي من النوم. حاولي كده تفتحي الشباك وتسيبي السرير شويه، علشان خاطر سمعت يعني عن حديث عن الرسول عليه الصلاه والسلام بيقول ان بيبقى فيه آه، بقايا كده جسم الانسان بتقع مننا بالليل. فمينفعش، مش مستحب ان احنا نروق السرير على طول، لان هي طبعا مش بتتشاف، احنا مش بنشوفها بالعين المجردة. ف يستحسن مثلا نهوي الأوضة شوية، نص ساعة ساعة، وبعد كده هخشي افرشي الملاية تاني. هو ده بصراحة اللي انا بعمله. وطبعا بقى بفتح الشبابيك كلها وبشغل بخور برضو، بلف بيه الشقة كلها. وعلى العصر كده خلاص بقى بقفل، بس ممكن ازاز البلكونه يعني ما بقفلهاش، بس لو فاتحه الشبابيك بشيشها وبس كده. هنا بقى روتين يوم الجمعة في المطبخ، علشان انا كان قبليها بيوم كنت عاملة روتين جامد في الشقة، وان شاء الله هنزل لكم من بكرة. فعملت الاكل بس، وكان بصراحة انا بكلمكم دلوقتي وانا قاعدة اللي هو عايزة انام. انا صاحية من بدري فكنت عايزة انام. هنا بقى بوريكم وش النسكافيه، والنسكافيه حلو ازاي. هنخش بقى على الاكل على طول. كانت حوالي كده على الساعة 2:30. بتعملي اكل بدري كده ليه؟ علشان خاطر ايلين يعني ممكن تجوع في اي وقت، فبحب اعمل الاكل بدري. هنا بقى كان عندي بصلتين. هعمل الفراخ النهارده بطريقه جديده. في بنوته كده في الجروب معانا دخلت وقالت يا جماعه لو جبنا بصلايه وبشرناها وحطينا عليها ملح وفلفل اسمر ودعكنا بيها الفراخ قبل ما تحطيها على النار وهي بتتسلق، بجد بتشيل ريحه الزفاره وبتبقى حلوه وكده، وجربوها. فقلت اجربها. جبت كده بصلتين. طبعا انا مش هعمل البصل دوت للفراخ بس، انا كنت عامله معاكم فاصوليا. قلت بقى ايه، ابشر بالمره، يعني اخلص حالي كله بالمره طالما عندي بشر. هي عندي كبه والله، بس انا الكبه احطها في ظرف عالي عليا. وغير كده انا بكسل كمان، علشان خاطر يعني هما بصلتين هنزل الكبه عشان بصلتين فابشرهم اسهل يعني.
اخدت بقى كده حبة من البصل على قد الفراخ اللي عندي، كان عندي وركين هعملهم، حطيت عليها ملح وفلفل اسمر، وانا محطتش للشوربه النهارده اي اضافات ولا قلورة ولا مستكه ولا حبهان ولا اي حاجه، خليتها كده حمرا، وهوريكم بقى بعملها حمرا ازاي. هنا بقى كده كنت بمرط البصل مع الملح والفلفل الاسمر، وبعد كده بقى هجيب الوراك وهدعكم بيها يعني، هفركهم كده بالملح والفلفل الاسمر. كنت انا قايله لكم من فيديوهين ان البصل بيتحط مع الشوربه بيزفرها، بس ده بصل مبشور يعني مش باين اساسا. وبصوا حشيت بيه قوي كده الجلد من جوه. طبعا الفراخ ديت انا كنت غسلاها ونقعيها في ملح وسكر وليمون، وكانت عندي في الفريزر، يعني انا كنت جايباها من فتره وكانت عندي في الفريزر. كمان هقول لكم على معلومه برضو حلوه للفراخ. لما تجيبوها من عند الراجل، حطوها كده حوالي مثلا بعد ما تتغسل وتنضفيها يعني، حطيها في الفريزر لمدة كده نص ساعة ساعة، الدم اللي فيها بيروح. وعموما انا عمري ما عملت فراخ ابدا كان فيها دم، عشان بعرف التسوية بتاعتها. جبت برضو حتة سمنة كده وحلة على النار هتسيح، هنزل بيها بالوراك اخدهم تشويحة. انا برضو حطيت سمنة ناري، انا مش على طول والله بحط سمنة، بس علشان خاطر عايزة الشوربة تبقى دسمة شوية، عشان كنت هعمل ملوخية. بس ما صورتش معاكم بقى لان انا عملت الملوخية معاكم كتير، وقلت بقى خلاص يعني ايه مش لازم فيديوهات متكررة. بس طبعا اللي انا بوريهولكوا ده هو روتيني اليومي، هو ده اللي انا بعمله كل يوم، فدي كانت روتينات، فهو ده الروتين. انا بحب كمان اسلق قوي الفراخ في ألمونيا او استانلس، بس انا بحب قوي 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 الألمونيا عن الاستانلس بكتير، مش عارفه ليه. حتى انا رفضت خالص ان انا اجيبه في حاجتي، وما كنتش عايزه الألمونيا، بس لا الألمونيا طلعت مفيده يا بنات بجد، اسمعوا كلام امهاتكم. هما بيبقى شايفين الحاجة منظور غير ما احنا غير ما يعني انا كنت شايفاها. هي ماما كانت شايفة ان لا لازم نجيبه طقم ألمونيا، وكانت بتقعد تقنعني، وساعات ما كانتش بتقنعني، يعني اللي هو خلاص انا هجيبه يعني هجيبه. فبعد ما اتجوزت وخلفته كده والسبوع وكده يعني بيجي عندنا مناسبات بنبقى عايزين حلال كبيرة، وطبعا الحلل الألمونيا عفوا الحلل التيفال او الجرانيت او السيراميك ما بتبقاش فيها الحلل الكبيره كده بالحجم اللي انا هوريهولكوا باذن الله. فكانت نفعاني جدا طقم الالومنيا، نفعني يعني. هنا بقى كده بضرب طماطم، وكنت مطلعه معاكم الشعريه، وهنا كنت مقطعه الفاصوليا، كنت مجهزه حاجتي يعني ايه قبل ما اشتغل. بضرب بقى كده، انا سايبه الفراخ بتتشوح، هنزل بقى خلاص اتشوحت من الجنبين، هنزل عليها بالميه وهسيبها بقى ايه تغلي وتستوي مع نفسها، وهدخل على الاكله التانية. هنا بقى ايه مش عارفه اثبت المصفى بايه، مش عارفه اثبت المصفى بايه بتخنقني، فحطيت السكينه كده هنا والحمد لله ثبتت، واختراع حلو يعني. انا بحب اصفر اي طماطم لطبيخ، ما عدا المكرونه وصينيه البطاطس والله، وساعات برضو بصفيها لصينيه البطاطس. بس بحب اصفي قوي قوي الطماطم للطبيخ، علشان خاطر ما يبقاش القشر وكده يغير الطعم، بيغير الطعم جدا. هتقولي لا ما بيغيرش، لا بيغير الطعم يا جماعه والله. او يمكن بقى عشان انا اخدت خلاص ان الطماطم تكون في الاكل متصفيه، فلما بلاقي ان هي لا بيبان بعرفها يعني، بحس ان اللي هو الطبيخ ما عجبنيش. صفيناها بقى كده، وهاخد على فكره حبه من الطماطم دوت احطها للشوربه، هتبقى الشوربه حمرا معاكي. خالته دايما بتعملها كده، خالته دايما بتحب تضرب طماطم في الخلاط للشوربه، سواء كانت فراخ او لحمه، بتخلي الشوربه يعني حمرا. اهو كده صفينا بقى كده الطماطم. انا كنت لسه ما حطيتش البصل على النار ولا حطيت الفاصوليا، انا بصفي الطماطم عشان كل حاجه تبقى جاهزه جنبي. وطبعا الكلام ده للبنوتات الصغيرين، انتي جهزي حاجتك كلها وبعد كده ابدأي في الاكله، علشان خاطر ما تنسيش حاجه ولا اي حاجه، الدنيا تبوظ معاكي. هنا بقى كمان كان التوم، هنا بقى كان التوم. انا بعتذر جدا، انا كنت مفكره ان الموبايل بيصور يعني،
طلع ما كانش بيصور في المقطع بتاع الفاصوليا. هقول لكم على الطريقه، فانا بعتذر جدا. بعمل ايه؟ بحط شويه سمنه، وطبعا بشوح البصل معاها لحد ما يصفر خالص، وبعد كده بنزل عليه بالفاصوليا، بقلبها كده معاه لحد ما تنزل ميتها خالص. طبعا ما تحطوش الصلصه وهي فيها ميه. بعد ما يعني بعد خلاص الميه بتاعتها نشفت وتشوفوا كده ان الحله ما فيهاش ميه يعني، بتنزلوا عليها بالطماطم وبتصبوها بقى ايه تستوي مع بعض كده على نار هاديه. واول ما تحسي ان هي استوت بتدقي توم كده حوالي 4-5 فصوص توم مع شويه ملح، وبتنزلي عليها. وبس كده، هي طريقتها سهله خالص. وانا بعتذر جدا والله، كنت مفكره ان الموبايل بيصور، بس طلعت الكاميرا كانت فاصله، فانا بعتذر جدا. هنا بقى ايه دولت شويه المواعين اللي طالعه مني من عمايل الاكل، وبرضه عملت الرز. بس انا بصراحه ما كنتش بصور معاكم الرز، لان انا عملت الرز معاكم يعني لسه كنت عامله معاكم فيديوهين 3. فقلت بقى ايه بسرعه اعمل الرز واخلص بقى شويه المواعين اللي طالعين لي دولت، كلهم بلاستيكات يعني حاجات بسيطه. غسلتهم بقى كده وكان العصر كمان أذن، فرحت صليت العصر وقرأت سورة البقرة، وخلاص على كده الفيديو بتاعنا هيخلص. لو وصلتي لحد هنا متنسيش تعملي لي لايك للفيديو علشان خاطر القناة الريتش بتاعها يترفع وتبان كده للناس. ساعات في طريقتي في غسيل المواعين، ساعات بشطف الحاجة بحطها، ساعات بغسلها على طول يعني، كل مرة على حسب كده، مش عارفة يعني هي بتيجي صدفة كده. هنا بقى كنت بنضف الحوض و علشان اغسله يعني، عشان لما احط فيه المواعين تتشطف على طول. مستنية بقى كده المية خلاص. لازم طبعا تنضفي الحوض على طول، وما ترموش اي بواقي اكل في الحوض. اي بواقي اكل يا بنات اتعلموا ان انتوا تكونوا حتى لو حاطين كيس كده جنبكم فضي فيه اول باول علشان خاطر الحوض ما يتسدش والريحه هتبقى مش حلوه كمان. في باسكت كده بتتباع، بتتعلق في ضرفة الدولاب ذات نفسها، بتبقى يعني ايه اسهل من ان انتي تفضلي ترمي كل شويه في جردل الزباله رايحه جايه رايحه جايه. فالباسكت الصغير ده حلو قوي. هنا بقى كده كنت شطفت الحوض اهو، عشان بقى لما احط فيه المواعين واغسله يبقى الحوض برضو نضيف. البلاستيكات دي بصراحه بخاف احطها في غساله الاطباق تسيح، فبغسلها على ايديا. وانا بقالي فتره كبيره جدا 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 ما شغلتش غساله الاطباق. ان شاء الله هبتدي اشغلها تاني علشان خاطر ما تصديش، لان غلط طبعا. الخلاط بقى الخلوط بتاعي عايز يتنضف، ان شاء الله هعمل له كده تنظيفه معاكم ويرجع لونه فاتح تاني زي الاول. غسلت بقى المواعين المطبخ. بصراحه يعني بعد ما تخلصي الاكل تغسلي المواعين اللي طالعه تحسي ان المطبخ خلاص راق وبقى نضيف يعني. بجد انا زعلت قوي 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 على على المقطع بتاع الفاصوليا. كان نفسي تشوفوا الطريقه برضو، بس غصب عني والله. انا حتى فصلت الفيديو، قعدت ادور في الفيديوهات على المقطع ما لقيتهوش للاسف، فانا بعتذر جدا. قولولي بقى بتتشجعوا من فيديوهاتي ولا لا؟ وفي ناس بتشوف الفيديوهات لا بتعمل لايك ولا بتكتب كومنت، يعني بتتفرج كده من صمت بصمت كده. فليه بجد ما تعملولي لايك؟ يعني الفيديو بيجيب 300 او 400 مشاهدة، ما بلاقيش غير 5-6 لايكات مثلا. ف اللايك مش هيعمل حاجة، مش هيزعلك في حاجة، مش هيضرك في حاجة، بل بالعكس هينفعني انا ان القناة الريتش بتاعها يترفع وتتشاف، علشان خاطر نكمل بقى نكمل الشروط، وان شاء الله القناة تكبر يعني. شايفين بقى الشطارة بقى؟ شايفين الشطارة بتاعت يوم الجمعة؟ خلاص بقى انا كده خلصت. انا بكلمكم وانا خلصت دلوقتي قاعدة. غديت لولي كمان ونيمتها، هي بتاخد الناب بتاعها شوية.
لو سامعين علشان خاطر بس ايه تعرفكم ان هي نايمة يعني. تاخد الناب بقى بتاعها شوية ونفضل قاعدين بقى خلاص كده. مفيش حاجة تاني في يومنا، مرحناش بقى عند تيتا الأسبوع دوت، فهنفضل قاعدين بقى نقعد قدام التلفزيون، نسمع أخبار على النت طبعا. الجروب بقى بتاعي لو لسه مدخلتش الجروب، اسمه سنة أولى جواز، ابحثي عنه، باسم خلود خالد. حلو قوي، وبنزل بوستات حلوة، والبنات اللي فيه كمان حلوين وبيقولوا أفكار حلوة. بصوا العلبة اللي أنا وريتها لكم دي، كنا بناكل يعني برا من بلبن، فكانت بقى يعني شوية وروحنا بيه وكده. مرضتش ارميهم بصراحة، نفعوني في ايه؟ نفعوني لو اتبقى شوية رز، حبة طبيخ، اي حاجة عايزة اشيلهم في الفريزر. حلوة، ما بتاخدش مكان يعني، العلب دي جميلة جدا. واشربوا مية، انا بملى اللي هو الشفشق ده كده على طول علشان اشرب مية، لان انا مبشربش مية نهائي. فاشربوا مية دايما، حطوا كده عندكم ازازة اي حاجة انتوا بتحبوها، تشربوا مية كتير في اليوم، عشان انا بصراحة من الناس اللي بنسى، وفي ناس كتير زي كده بتنسى تشرب مية. هنا بقى اوريكم ان الحوض نضيف والدنيا تمام، والعصر كان اذن، رحت اصلي وقرأت سورة الكهف. لحد هنا كده الفيديو خلص، اشوفكم فيديو جديد، مع السلامة.